في بغداد مواطن سويدي يطب داخل العراق ويلبس زي ما الدليفري وياخذ دراجة ويقتل مواطن داخل بغداد، وهو جنسيته سويدي أجنبي. شنو تصفية الحسابات؟ شوف باوع هذا اللي صفوه داخل بغداد. باوع حياته هاي الدراجة مال الدليفري، وهنا المرور لزمه بعد ما ضرب السائق هذا اللي سايح بالسيارة المرسيدس، صفاه، وهنا لزموه مواطن وشرطة المرور لزموه بالشارع وناموا فوقه الى ان التمت العالم. اجى نام فوقه كتفه باوع وطلع شايل هم مسدس بخصره، رمى طلقه شايل سلاحين وسلاح مخصوص راح ظهره. لهجته عراقية؟ لا لهجته مو عراقية، اجنبي، يحكي معه حكى انجليزي مره وكتفوه بعد ما حكى. يعني انت لزمت اول واحد؟ انا لزمت اول واحد وكان فاتح اتصال. تمام. لو ما اعرف لو بث لو كاميرا يعني فاتح اتصال اثناء العمليه. اثناء العمليه وبثنا القلبه مال الدراجه طلعت اسلحه نوع غداره. اكو 3 اسلحه يعني؟ 3 اسلحه بس بالبوكس. اللي استخدمه كاتم؟ اللي استخدمه لا مو كاتم؟ لا مو كاتم. صوت. شفت؟ مواطن من السويد يدخل العراق ويشيل سلاح ويطب ويصفي مواطن، تمام؟ شنو تصفية المافيات داخل العراق؟ وين احنا؟ وين الحكومة؟ ايش دا يصير؟ حتى تقولون انا من اقول انه لما يحكم الاطار التنفيذي بزعامة المالكي هو هذا اللي يصير بالعراق. تكثر المافيات، تكثر العصابات، تكثر الشوارع، الليل كله هو هذا حكمه للمالكي. فالحمد لله والشكر هسه قاموا يجون اجانب يصفون داخل العراق، يصفون حساباتهم. قرت عينكم. لا يابا، دولة ونظام وقانون، ليش لا؟